السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. انا نوريكم واحد الوصفه ديال الكحبه بالنسبه للصغار والكبار، مزيانه وعن تجربه، بالشفاء ان شاء الله يا ربي. هانتوما غتشوفوا الطريقه اللي غندير انا بلا ما نحلف لكم ولا نقسم لكم بالله، ولا تجربوها باش ما كان غتردوا عليا. بسم الله. تعاود تاني تسخن الظهر، تسخني يدك في البوطه، تسخني ليها ظهرها. جاك سخون؟ ها يدي سخونه؟ بالشفا ان شاء الله. تسخني يدك، تبعدي شويه يدك على البوطه، تسخني يدك. صافي تاخدي الشعر تشديه بحال هكا، متزيرش، ما مزيرش عليك الشعر، هاك تجمعي لها صدرها شويه. شكرا. صافي يلا نزلي. من بعد كتاخدي الثومه، صافي هاد الوصفه زوينه للكبار والصغار، كتنقي حتى الصدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زكيو. جزاك الله عليك. شكرا ماما ونحفظك. امين امين بنتي امين. صافي تاخدي كل تمره كديري فيها ضريس ديال الثومه، نشدو تاني تمره اخرى، نديرو فيها حتى هي ضريس ديال الثومه. ثلاثه التمرات هكا هي. كول كول. المهم ملي كدهني يدك بالزيت كتسخنيها في البوطه، ما ديريش الزيت بارد، كتسخني في البوطه كدهني الصدر هو الاول والضلوع
كتسخني ليها شي 3 المرات، كتعاودي تسخني ليها الظهر حتى هو كدهني يدك تاني بالزيت وكتسخني يدك فوق البوطه وكدهني الظهر صافي، وكتجمعيه فولار 3 دروس الثومه مع 3 التمرات. السلام عليكم وصفه صحيه كتطلع حتى المناعه. التمره الثانيه كولا ماما دابا تصحي. يلا هبه بقالك وحده. دم هاك يلا بالشفاء ان شاء الله. دم يلا ثانك يو يلا الله يجيب الشفاء الجميع يا ربي. ثانك يو الله يرحمنا.